بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من قولوا للناس حسنا على شاشة القناة الثانية. في هذه الحلقة سوف نتحدث عن خلق رفيع، خلق راقي، وهو خلق الاستقامة. وحينما نذكر كلمة الاستقامة نتذكر كلمات الله سبحانه وتعالى حينما قال في كتابه الكريم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. هذه كلمات تحمل لنا الكثير من الخيرات، تحمل لنا الكثير من الرحمات. ولكن ماذا عن هذا الخلق؟ هل هناك أثر بالفعل لهذه الاستقامة على الفرد وعلى صلاح الفرد وعلى صلاح المجتمع؟ ماذا عن المقصود أو مفهوم الاستقامة؟ ماذا عن أنواع الاستقامة؟ هل نحن من المستقيمين لله سبحانه وتعالى؟ وكيف ندرب أنفسنا من لم يستطيع أن يصل لهذه الدرجة أو يرتقي لهذا الرقي، كيف يستقيم وكيف يصلح من حاله حتى يلقى رضا الله سبحانه وتعالى ورسوله؟ معنا في هذا اللقاء حول هذا الموضوع فضيلة الشيخ الصادق الصواف، وهو من علماء الأوقاف. أيضا معنا في هذا اللقاء فضيلة الشيخ محمد نجيب من علماء الأثر. مرحبا بحضراتكم معنا. فضيلة الشيخ الصادق، حينما نتحدث عن الاستقامة، والاستقامة هي الصدق في التعامل والإخلاص مع الله سبحانه وتعالى، ولكن الاستقامة هي يعني مفهوم كبير يخرج منه الكثير من الأخلاق. نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم لقد كان قرآنا يمشي على الأرض كما صفته السيدة عائشة، وبالتالي يعتلي عرش هذه الأخلاق بالاستقامة. ماذا عن مفهوم الاستقامة؟ الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا سيد المستقيمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الاستقامة، ما أحوجنا إلى الاستقامة؟ ما هي الاستقامة؟ الاستقامة أن نواظب على طاعة الله سبحانه جل جلال الله، وكما قال سيدنا الصديق الرجل الثاني بعد حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستقامة هي ألا تشرك بالله شيئا. الاستقامة هي ألا تشرك بالله شيئا، يعني ثبات العقيدة. نعم. أن نفرد الله عز وجل بالتوحيد سبحانه جل في علاه. ويقول الفاروق عمر عن الاستقامة: هي أن تستقيم على الأمر والنهي ولا تروغ روغان الثعالب. أن يستقيم الإنسان على ما أمر به رب العالمين، وأن ينتهي الإنسان عما نهى عنه رب العالمين أو نهى عنه المصطفى صلى الله عليه وسلم. هذه هي الاستقامة، ولا يروغ روغان الثعالب. وكما قال سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه: هي إخلاص العبادة لرب العالمين سبحانه جل وتعالى. والاستقامة كما يقول سيدنا الفضيل ابن عياض، يقول: الاستقامة هي الزهد في الفانية والرغبة في الباقية. أن يزهد الإنسان في الدنيا. وش معنى يزهد في الدنيا؟ أن هو يترك متع الدنيا الحلال، لا، ولكن لا يعلق قلبه بالدنيا، بل يعلق قلبه بالآخرة وما عند رب العالمين سبحانه جل جلال الله. فالاستقامة هي أن يواظب الإنسان وأن يحافظ الإنسان على طاعة رب العالمين سبحانه جل جلال الله. ومن عظمتها أننا في كل ركعة ندعو الله عز وجل بالاستقامة، فنقول: اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. فالاستقامة أن يستقيم الإنسان على طاعة رب العالمين سبحانه وعلى هدي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال ربنا لحبيبنا، بل قال ربنا لجميع الأمة: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك، فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. فالاستقامة أن يواظب الإنسان على طاعة رب العالمين عز وجل، مقتديا بحضرة سيدنا رسول الله سيد المستقيمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الصلاة والسلام. بما أن هذه هي النصائح وهذه المعاني أو المقصد أو مفهوم الاستقامة، هل معنى الاستقامة أن أكون ملاك؟ أن لا يكون لي بعض الهفوات، بعض الزلات،
أخرج عن هذه الاستقامة في بعض الأحيان، أم هناك بعض الضوابط أو بعض الأشكال الصحيحة كما ذكر فضيلة الشيخ الصادق، وهي الإيمان بالله وعدم الشرك به، وهي الأساس، ولكن ماذا عن الإنسان البشر في هذه الاستقامة؟ الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق فأكرمه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخذ من حضرتك الكلام اللي كنا حضرتك بتتكلمي فيه دلوقتي، وهو أننا لسنا مجتمعا ملائكيا، بل هناك من يخطئ، هناك من يتجاوز عن بعض الأمور. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء. الحديث للنبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه رجل وقال: يا رسول الله، دلني على قول إذا فعلته أدخلني الجنة. نعم. أنا عايز عمل إذا قمت بهذا العمل أدخلني الجنة. هذا هو موقف أبي الدرداء حينما سأل النبي صلى الله عليه وسلم، وأبي الدرداء أيضا. نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشرك بالله شيئا. نعم. وأن تؤدي الصلاة المكتوبة، وتصوم رمضان، وتؤدي الزكاة، وتحج البيت. ثم قال الرجل: إيه؟ قال: أفعل يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا الرجل. نعم. سبحان الله. وهيأدي بقى أكتر من اللي احنا بنأديه كل يوم. لا نشرك بالله شيئا. حضرتك قلت هو قمة العقيدة والإيمان. والصيام بنصوم والحمد لله، والزكاة بنأدي، والحج من استطاع إليه سبيلا بفضل الله سبحانه وتعالى يكون من أهل الجنة. لأنه أتى أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، ده علشان السلوك بقى. السلوك. قال: يا رسول الله، أنا لا أصوم إلا شهرا، ولا أصلي إلا 5، وليس عندي مال أتصدق ولا أؤدي زكاة. أين مكاني إذ أنا مت؟ حال رجل متواضع خالصا. قال: في الجنة يا أعرابي. قال: معك يا رسول الله. شوفي الكلام بقى، ما هي الجنة دي درجات. أعتقد إن إحنا لو في مكانه هنطمع. فبيقول له: معك يا رسول الله. قاعد قدام سيدنا النبي كده عليه الصلاة والسلام. معك يا رسول الله. قال: معي يا أعرابي، بشرط إيه؟ أن تحفظ لسانك من 2، من النميمة والكذب. أليس هذا سلوك؟ نعم. سلوك. يبقى علشان أبقى بجوار سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لازم يبقى لساني طيب، ألا يتعود على الكذب ولا الغيبة ولا النميمة. واحفظ قلبك من 2، من الحقد والحسد. واحفظ بصرك من 2، من النظر إلى الحرام، وأن تزدري نعمة الله. تقول: وربنا مدينا إيه؟ سبحان الله. سبحان الله. فهذه سلوكيات. نعم. لو جينا لحقيقة العبادات اللي ربنا فرضها علينا لوجدناها بأنها عبادات لتقويم السلوك. نعم. وتوجيه السلوك، بعيدا عن كونها طاعة مطلقة لله سبحانه وتعالى. نعم. دون ذنوب، دون اقتراف بعض الآثام والذنوب. الله سبحانه وتعالى لا ينفعه طاعة الطائعين، ولا تضره معصية العاصين. الله فرض علينا الصلاة ليه؟ عشان يتعبنا؟ لا، ده تقويم سلوك. نعم. وتهذيب سلوك، التواضع والصبر. نعم. فرض علينا الصوم، نشعر بالآخرين ونترفع عما في أيدينا، نملك وهو محرم علينا. ليه؟ لأنه قانون إلهي. فكل العبادات هي جاءت لتقويم السلوك. عشان كده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال ايه في أهل الصلاة؟ راجل بيصلي وكذاب ونمام ومغتاب، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم تنهه صلاته نعم عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له. معنى ايه فلا صلاة؟ لما يروحش يبطل صلاة. لا، بنقول له النبي بيقول لك ان الصلاة بتاعتك لم تؤثر ولم تقوم في سلوكك بشيء. نعم.
هنا يبتعد عن الاستقامة، وأعتقد هي بداية جيدة لنا حتى نلقاكم بعد هذا الفاصل لنرى عن ماذا عن تفاصيل هذه الاستقامة، ومن يخرج عن الاستقامة هل له من عودة، وماذا عن اجتهاد العلماء في النصح والإرشاد في كل ما نلقاه الحقيقة من كوارث ومن مشاكل ومن ابتلاءات حتى نعود لهذه الاستقامة. دور علمائنا ودور أسرنا وأبائنا وأمهاتنا وأولياء الأمور الحقيقة في متابعة هذا الأمر وهي الاستقامة، وهي من باب النصح. دعونا نخرج هذا الفاصل ونعود لحضراتكم مرة أخرى. مشاهدينا، عودنا لحضراتكم بعد هذا الفاصل السريع لنكمل هذه الحلقة عن معنى الاستقامة وأثر الاستقامة على صلاح الفرد والمجتمع. نعيد الترحيب مرة أخرى بضيوف هذه الحلقة الشيخ محمد نجيب من علماء الأزهر الشريف، وأيضا معنا في الشيخ الصادق الصواف من علماء الأوقاف. طبعا بنعاود الترحيب بحضراتكم مرة أخرى، ولكن نتوقف عند هذه الآية التي بدأنا بها هذه الحلقة، وهي آية تحمل الكثير من أطواق النجاة، وبالتالي أيضا جوائز، وهي جائزة للاستقامة. ماذا عن الذين قالوا أو الذين يقولون أو الذين سيقولون بإذنك يا رب العالمين ربنا الله؟ يقول رب العالمين عز وجل في سورة فصلت إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. يبقى بداية قالوا ربنا الله، وبفضل الله سبحانه وتعالى أن الكل يوحد رب العالمين سبحانه وجل في علاء الآن الذين يسمعوننا الآن. جاء هذا الشرط بقى. نعم. ثم استقاموا. ثم استقاموا أي استقاموا على طاعة رب العالمين سبحانه وجل في علاء. وكما ذكر فضيلة الشيخ ليس أن نكون في عالم ملائكي، لا، ولكن أن نخطئ ولكن نعود. الله عز وجل لما قال فاستقيموا إليه واستغفروه. نعم. فاستقيموا إليه أمر بالاستقامة. نعم. وبعد ذلك فاستغفروه. طب الاستغفار ده عشان إيه؟ أكيد المستقيم ده هيزل. أيوه. هيقع في شيء، هيحصل منه تقصير، هيحصل منه خطأ، يحصل منه ذنب. دفنت العصمة يوم أن دفن المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. والله جل جلاله يقول هذه الآية المشهورة، هذه الآية التي تجعل الإنسان يحرص كل الحرص على الاستقامة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، أي استقاموا على طاعة رب العالمين سبحانه وجل في علاه. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. نحن نستشعر هذا المشهد يا فندم. يعني الملائكة حينما تتنزل على مسلم على مؤمن، هذا الاستشعار يجعلنا نستبشر بالخير ونشعر بشرح الصدور. نعم. رب الخير لا يأتي إلا بالخير. نعم. سبحانه وجل في علاه. رب الخير لا يأتي إلا بالخير. تتنزل عليهم الملائكة. يبقى تتنزل عليهم الملائكة عند الاحتضار، تتنزل عليهم الملائكة في قبورهم وابتلاءات أيضا. نعم. تتنزل عليهم الملائكة بين يدي رب العالمين في الآخرة. تتنزل عليهم الملائكة بالاطمئنان في هذه الدنيا. إذا وقع بلاء، إذا وقع عليه أي مصيبة، تجد أن المستقيم يصبر بفضل رب العالمين سبحانه وجل في علاه. فإن الله عز وجل سخر ملائكة لأهل الاستقامة. نعم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. وخلي بالك حضرتك تتنزل، مش تنزل، لا. نعم. تتنزل. نعم. وزيادة في المبنى زيادة في المعنى. نعم. تتنزل عليهم الملائكة. ولنا أن نتخيل أن الملائكة تتنزل على عبد. نعم. يا له من عبد سعيد، يا له من عبد فائز في دنياه وفي قبره وبين يدي رب العالمين عز وجل. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. يا الله، يعني حاجة في قمة الروعة وحاجة في قمة الجمال وحاجة في قمة العظمة. ألا تخافوا ولا تحزنوا. الطمأنينة والسكينة والأمان والاستقرار. ما تخافوش من اللي جاي. نعم. ولا تحزنوا على اللي فات، لأنكم ستقبلون على رب كريم سبحانه وجل في علاه. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا. يعني أنا لو قلت لسيدنا الشيخ محمد أو سيدنا الشيخ محمد قال لي أبشر، نعم، هفرح. هذا يكفي. ولكن حينما تأتي البشرى من رب العالمين وتأتي البشرى من ملائكة رب العالمين عز وجل، وأبشروا، نأبشر بإيه بقى؟ البشرى بإيه؟ وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أهل الاستقامة ربنا سبحانه وتعالى وعدهم بالجنة. فتتنزل عليهم الملائكة يبشرونهم بموعود رب العالمين وبثواب رب العالمين سبحانه. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. والله لو لم
يعني نسمع إلا هذه الآية حتى نستقيم. والله لاستقام الإنسان على طاعة رب العالمين وعلى طاعة النبي العدنان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذا شعرت بأهمية تفسيرنا لهذه الكلمات وهذه البشريات وهذه الخيرات. فهي دعوة وحث وتحميس للمسلمين والمسلمات أينما وجدوا الحقيقة حتى يقولوا هذه الكلمة بعد الاستقامة والتوبة والاستغفار، حتى نرى مثل هذا أو نستشعر هذا المشهد. وبالتالي هي تحمل الكثير من الوصايا والحث. ولذلك حضرة سيدنا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما أتى إليه سفيان بن عبد الله الثقفي فقال: يا رسول الله أوصني، يعني علمني شيء لا أسأل عنه بقى أحدا بعدك يا رسول الله. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا من جوامع كلم حضرة سيدنا رسول الله، قال: قل آمنت بالله ثم استقم. قل آمنت بالله ثم استقم. يعني سبحان الله العظيم، إذا تدبرنا في كلام رب العالمين وتدبرنا في كلام حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يجعل الإنسان يستقيم. وإذا وقع في ذنب عاد وتاب إلى رب العالمين سبحانه وجل في علاه. وكلما استقام الإنسان على طاعة الله في الدنيا استقام الإنسان على الصراط بين يدي رب العالمين سبحانه وجل في علاه. سبحانه وتعالى يضع غير. الشيخ محمد، حينما نتحدث أو حينما توقفنا عند هذه الآية والتي تحمل الكثير من الكنوز، وأعتقد كما ذكرت أطواق نجاة للذي يستطيع أن يجتهد حتى يصل لهذه الاستقامة أو لهذا الشكل، وهناك من لم يشعر أو لم يذق بحلاوة الاستقامة وبالتالي لم يشعر أيضا بحلاوة الاجتهاد. هنتوقف عند محاولة الاجتهاد، وهي في حد ذاتها محاولة للاجتهاد مقبولة من قبل الله سبحانه وتعالى بصلاح النية، ولكن كيف نعود أنفسنا على كثرة الوقوف عند الاستقامة، وكيف نقوم بالاستغفار من قبل يعني لله سبحانه وتعالى من قبل بعض هذه الأعمال التي نقترفها. كيف نعود أنفسنا حيث هناك البعض لا يشعر أنه خرج عن الاستقامة، وده شيء طبيعي ودي حياتي ونحن بشر. بالنسبة للاستقامة، وهناك ما يسمى الاستقامة وعكسها وهو الطريق المعوج. اللي هو السلوك الغير مقبول الذي لا نقبله في حياتنا، فكيف يقبله رب العباد من عباده، والذي يرتكن إلى نحن بشر خطاؤون. ولكن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال: وخير الخطائين التوابون. الله سبحانه وتعالى ينتظر من عبده الذي ابتعد عن السلوك القويم، ينتظره كل لحظة. سيدنا موسى بيقول لربنا سبحانه وتعالى ايه؟ بيقول له: يا رب، ماذا يقول عبدك الطائع حين يدعوك؟ قال: أقول له لبيك عبدي. قال: وإذا ناداك عبدي العاصي؟ إذا ناداك عبدك العاصي؟ قال: أقول له لبيك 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 عبدي. يا الله، 3 مرات. يا الله، لأنه لم يتعود على استجابة الله عز وجل وأن يسمع صوت إجابة دعوته. سبحان الله. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم نبهنا وقال لنا بأن هناك طريق مستقيم من نقطة ألف إلى النقطة ب. أوله العبد وآخره ومنتهاه عند رب العباد. هذا ما قاله سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم عندما خطا مستقيما فقال: هذا سبيل الله. أنه أقصر الطرق يا فندم. نعم، أكثر الطرق. ثم خط عن اليمين وخط عن الشمال خطوط، فقال: هذه سبل كل سبيل منها عليه شيطان يدعو إليه. ثم قال: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. يعني أشكر فضيلتك في هذا الأمر، لأن هناك استجابة ثلاثية من قبل الله سبحانه وتعالى من العاصي، واستجابة واحدة فقط من الطائع. إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. خد الله أعظم من كده يا فندم. لما بنيجي حضرتك شاب من الشباب، ولد بنت رجل امرأة، وارتكب كبيرة من الكبائر، يقف عندها ثم يحدث
ما بينه وما بين الشيطان حديثا. نعم. فيقول له ارتكبت كبيرة، ليس لك استغفار، اعوججت عن الطريق، لست مستقيما، انت ما بقيتش لك الجنة، دخلت في الطريق اللي لا رجع له، وهكذا ثم من يقول الأمور افعل المحبطة. ما شئت فأنت في النار، طبيعي رايح النار فعيش. نقول له لا، علم الله سبحانه وتعالى بعلمه بأنه سيأتي زمان على أمة النبي صلى الله عليه وسلم لا يقام فيه الحد كما أمر، فأوجب الله سبحانه وتعالى في سورة الفرقان قال ربنا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر نعم. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. اللي يقع في الكبائر دي هيعمل ايه؟ يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. وهذا الاستثناء الحقيقة بقول للشاب، يفتح بقول أبواب. للرجل، بقول نعم. للمرأة يا من ارتكبتم الفعل إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. 3 حاجات مطلوبين من أي إنسان ارتكب الذنب: أن يتوب إلى الله وأن لا يعود إلى مثل هذا الذنب، وأن يؤمن. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. نعم. ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. امال كان إيه يا رسول الله؟ كان مسلم، لو كان مؤمنا لمنعه إيمانه. نتم الآية بقى: فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات الله، وكان الله غفورا رحيما. وختامه مسك بهذه الكلمات. اللهم ارزقنا يا رب العالمين توبة نصوحا قبل الموت وشهادة في سبيلك في بلد نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبت قلوبنا يا رب العالمين، اللهم ثبتنا عند السؤال، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. مشاهدينا، انتهت هذه الحلقة بهذه الكلمات. نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يستجيب لنا استجابة يعني الحقيقة الرب لعبده، والذي يفتح الكثير من الأبواب للغفران وللعفو. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. مشاهدينا، تنتهي هذه الحلقة ولنا لقاءات قادمة إن شاء الله، نأخذ بأيدي بعضينا لرضا الله سبحانه وتعالى ولطريق الاستقامة، لطريق الهداية، محققين منهج نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. في نهاية هذا اللقاء شكرا لحضراتكم، شكر موصول لضيوف هذه الحلقة فضيلة الشيخ الصادق الصواف، وهو من علماء الأوقاف، كان معنا أيضا في هذا اللقاء فضيلة الشيخ محمد نجيب من علماء الأثر. أشكركم في ميزانكم إن شاء الله يا فندم. نلقاكم مع قول آخر في الأسبوع القادم إن شاء الله على شاشة القناة الثانية التلفزيون المصري. لكم تحياتي، دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.